واشنطن تطالب بإنهاء بعثة الحديدة. اتفاق ستوكهولم في مهب الريح وتصعيد حوثي يعيد رسم المشهد. في تحول لافت في موقفها من الملف اليمني، دعت الولايات المتحدة مجلس الأمن الدولي إلى إنهاء مهمة بعثة الأمم المتحدة لدعم اتفاق الحديدة UNMHA، متهمة إياها بعدم الفاعلية وتجاوز حدود تفويضها، مؤكدة أن البعثة تواصل الإشراف على أنشطة متوقفة منذ سنوات، وأن الوقت قد حان لإنهاء دورها. الخطوة الأمريكية جاءت في أعقاب تصاعد التوتر في البحر الأحمر إثر هجوم حوثي أسفر عن إغراق سفينتين وسقوط قتلى ومفقودين، ما أعاد تسليط الضوء على التهديدات المتنامية في الممر المائي الحيوي. كما كشف تحقيق بريطاني حديث عن استخدام ميليشيات الحوثي لناقلة النفط يمن لتخزين شحنات نفط روسي، في خطوة تمت بدعم غير مباشر من الأمم المتحدة وفق التقرير. ويري مراقبون أن هذا الموقف الأمريكي يتجاوز كونه اعتراضا على أداء بعثة أممية، ليعبر عن إعلان غير مباشر لفشل اتفاق ستوكهولم الموقع في ديسمبر 2018، والذي كان قد أرسى ترتيبات هشة لوقف إطلاق النار في الحديدة. كما يشير التحرك إلى أن واشنطن قد تتبنى نهجا أكثر حزما في مواجهة التصعيد الحوثي، خصوصا في السواحل الغربية لليمن، وسط انتقادات متزايدة لدور الأمم المتحدة وعجزها عن كبح الانتهاكات الحوثية. طلب فوري من أمريكا للحوثيين. اتهمت السفارة الأمريكية في اليمن جماعة الحوثي باختطاف أفراد طاقم السفينة اليونانية إيترنيتي سي التي غرقت في البحر الأحمر بعد مهاجمتها. إفراج فوري وغير مشروط. وجاء في بيان أصدرته السفارة: اختطف الحوثيون العديد من أفراد طاقم سفينة إترنيتي سي الناجين بعد قتل عدد من البحارة وإغراق السفينة وعرقلة عمليات الإنقاذ. وأضافت: نطالب بالإفراج الفوري وغير المشروط عنهم، خصوصا أن الحوثيين يواصلون تأكيد السبب الذي بموجبه صنفتهم الولايات المتحدة منظمة إرهابية. جاء هذا بعدما تبنى الحوثيون الأربعاء هجوما استهدف الاثنين سفينة الشحن إترنيتي سي، وتسبب بغرقها قبالة السواحل اليمنية، علما أنه الثاني في أقل من 24 ساعة في البحر الأحمر. وقال المتحدث باسم الحوثيين يحيى سريع إنه تم إنقاذ عدد من طاقم السفينة وتقديم الرعاية الطبية لهم، ونقلهم إلى مكان آمن، وفقا لما نقلت وكالة فرانس بريس. مقتل 3 من أفراد الطاقم. يذكر أن الهجوم على السفينة إترنيتي سي التي ترفع علم ليبيريا كان تسبب في مقتل 3 من أفراد الطاقم، هم كبير المهندسين وأحد العاملين في غرفة المحركات، بالإضافة إلى متدرب، وإصابة شخصين على الأقل أحدهما كهربائي روسي فقد ساقه، وفق ما أفادت مهمة أسبيدس الأوروبية لتأمين حركة الملاحة البحرية والسفن التجارية الثلاثاء. وفي وقت سابق الأربعاء قالت أسبيدس إنه تم إنقاذ 6 أشخاص كانوا على متن السفينة إترنيتي سي، بينما لا يزال 19 شخصا في عداد المفقودين، مضيفة أن البحث لا يزال مستمرا. وأعلن الحوثيون أيضا مسؤوليتهم عن هجوم الأحد على سفينة شحن أخرى هي ماجيك سيز التي غرقت وتم إنقاذ طاقمها.